سلام الله عليكم أصدقائي، مرحبا بكم في فيديو جديد مع تطبيقات اليوم. تطبيقات اليوم هي التطبيقات التي تشتغل بدون تقطيع، يعني التطبيقات غادي تتفرج فيها وانت مرتاح. والتطبيقات اللي غنشارك معكم الخوت كتشتغل على جميع الأجهزة، سواء عندك الأجهزة القوية أو الأجهزة الضعيفة، وسواء عندك هاتف محمول أو شاشة الأندرويد أو جهاز TV box. قبل ما ندوزو نشوفو التطبيقات الأربعة وطريقة التنزيل ديالها، لايك واشتراك وفعل الجرس، ويلا بينا ندوزو نشوفو أقوى التطبيقات. Make a like and activate the bell to encourage us to offer the best. كنتمناو كاملين تكونوا عملتوا لايك واشتراك القناة، ويلا بينا ندوزو للتطبيق الأول. التطبيق الأول هو تطبيق رائع جدا، تطبيق من أروع التطبيقات، الجودة العالية ويشتغل بسيرفور ثابت، يعني ما كاينش تقطعات. التطبيق الأول الخوت كنفتحو التطبيق داونلودر. إذا كنت أول مرة كتشوف هذا الفيديو فهاد التطبيق اللي مفتوح على الشاشة هو تطبيق داونلودر، كنثبتوه من متجر بلاي، يعني من بلاي ستور. من بعد ملي كنثبتو تطبيق داونلودر كنطلعو لخانة الكتابة وكنجيو لهاد العلامة dièse كنعطيوها ضغطة، كيعطينا خانة نكتبو الأرقام. كنكتبو الكود ديال التطبيق الأول اللي هو 1 3 5 3 7 1 6. كود ديال التطبيق الأول الخوت اللي هو 1 3 5 3 7 1 6. كالعادة كنعطيوها load، كيدخلنا واحد الرابط اللي كنحملو منه التطبيق ديالنا وكنثبتوه. طبعا التطبيق لا يحتاج إلى شيء، التطبيق مجرد أنك تثبتوه غادي يشتغل معك بدون أدنى مشاكل، ما كيحتاج لا المشغل ولا أي معلومات، هو مجرد كتنزل التطبيق عندك كيشتغل بشكل عادي جدا. كان هذا هو التطبيق الأول، لايك واشتراك وفعل الجرس، ويلا نشوفوا التطبيق الثاني. التطبيق الثاني الخوت كود ديالو اللي هو 1 2 9 1 8 2 3. كود ديال التطبيق الثاني الخوت اللي هو 12 91 82 3. طبعا الأكواد غنخليها لكم من اللون الأصفر وكنعطيوه load. كيدخلنا رابط التنزيل التطبيق، كنثبتو التطبيق الخوت وكنخرجو كنشغلو التطبيق ديالنا عادي بدون أدنى مشاكل. التطبيقات اللي كنبارطاجي معكم اليوم هي التطبيقات التي تشتغل بدون تقطيع، يعني التطبيق ما غاديش تلقى فيه تقطعات، تطبيقات ثابتة. هنا كان هذا هو التطبيق الثاني، غادي ندوزو للتطبيق الثالث. نعطيو clair ندوزو للتطبيق الثالث. التطبيق الثالث اللي الكود ديالو اللي هو 6 0 4 5 5 7 6. كود ديال التطبيق الثالث اللي هو 60 45 576. هذا هو التطبيق الثالث، وباقي عندنا تطبيق رابع كنعطيوها load، كندخلو نزلو التطبيق ديالنا وفرجة ممتعة. دابا غادي ندوزو للتطبيق الأخير وهو التطبيق الرابع. كنتمنى يعجبكم هذا التطبيق هذا، لأن التطبيقات اللي كنبارطاجي معكم الخوت تطبيقات مجربة عندي وتشتغل بشكل جيد. كود ديال التطبيق الرابع اللي هو غادي نطلعو لخانة الكتابة ونكتبو التطبيق 8 7 7 5 1 6 4. كود ديال التطبيق الرابع والأخير اللي هو 87 75 164. كنعطيوها load حتى هو وكندخلو وكنثبتو التطبيق ديالنا وفرجة ممتعة. تحياتي لكم، كنتمناو تخليونا. like وشي تعليق زوين باش كتحفزونا دائما نقدم لكم التطبيقات ونجيب لكم جديد التطبيقات والتطبيقات التي نحتاجها طبعا. وفرجة ممتعة للجميع، تحياتي لكم، نلتقي في فيديو جديد.